نوخرو هنا، واحد يكون لتحت، من التحت، اللي يكون من التحت. هذا سولتكم، غادي نهضر معاكم شغل راكم خدموا خدمة اللي تكونوا فاهمينها. هاي شدوا هذا تاع الظهر، شو وخرنا هذا. خلينا جهة، واو، خلينا جهة. خلينا تحت، صح. ضبطنا هذا الامام في اثنين، في اثنين، ما درناش واحد، بصح الظهر درنا فيه واحد. حنا قبضنا اثنين هنا، نقبضوا اثنين مع هذا هنا. وين شا توريكم؟ فاني توريكم طابليه، طابليه اللي خدمناها. خدمة تجي من الداخل دائما، الخياطة تجي من الداخل. تبارك الله. شفتوا كيف فهمتوا؟ parce que كون ما خدمناش الطابليه ما غاديش نفهموا. خدمناها في 50. 50 مع 60. الله يبارك، هكا نبان نفهم بلي راكم فاهمين الفكرة. اش درنا؟ درنا تحتاني اللي يكون من تحت، الكتان اللي يكون من تحت، واه تاع الكتف. شديناها مع عطوني les épingles. هاي نشدوه كيما هاك حنا، غير ما يهرب لناش برك. نجيبو هذا اللي خليناه ونطوه هنا، نغطو به الامام، كتف تاع الامام. الجزء الثاني نغطو به. واه. هادي شي يسموها la finition تاع الخياطة تاعنا، باه ال client اللي يجي عندك شي الاولى شي وين يروح نقول شوفها كي تخيط. واه واه، نيشان. توري لها موديل، قال هذا الموديل انا نخدمه، بصح تخدمي اختي تفينيه. استاذه، كاين اللي تشري بلوزة تشري هادو يبانوا من الفوق. واه، لا، هذيك 13. واه، يقول لك انا نخدم بالخف. واه. صنتولي ها خدمناه كيما هاك. واه. غادي نخدمكم غير واحد، وراه هذا تاع من تاعك. هاي شنو نصيبو؟ ها la finition. شصنا. حسبي زعما. شصنا. نقية. شصنا. خياطة. كيما ما تبانش على. كيما اللي هي تفكرنا بالطابليه اللي خدمناها هنايا. تعرفوا باللي حنا ماشي كنا نعلمكم في طابليه كيما يقولك الطابليه او نخدموا غير الطابليه، بصح مادام فاهمين الطابليه شتا هي. لا، الطابليه فيها كل الخياطة تاعنا اللي نكملوا بها، فهمتي؟ الطابليه من المؤولات هي اللي تكون الاولى، وهذه الخياطة تاعنا اللي نكملها تكون متقونه. متقونه. صحيح، هنا تكوني كاع فاهمه الفكرة شايله كاع. فهمتوها؟ فهمتوها؟ غادي ديروا لي تقويم فيها ان شاء الله. كل وحده تعطيني كيما هكا، ما عرفتوش ديروا لي غير وحده وخلوا لي وحده كيما انتيا خدمت لك هذه، خدميها. صحيح. عندك.